كيكة التوت الأحمر، ما أبالغ إذا أقولكم هاي الكيكة طلعت روعة روعة روعة. إذا ما متوفر التوت، ممكن تستبدلوه بأي نوع berries انتو تحبوه. توت غسلته وخليته بطاوة، ضفت له شكر، أني عن نفسي أستخدم monk fruit، ينطي نفس طعم الشكر. وراها خليت عصير رمان غير محلى وضفت له رشة هيل وطفيته ورا ما ثخن. لتحضير طبقة ال crumble، خليت شوية طحين، زبد، فانيلا، شكر وخلطتها بخاشوقة. الخليط الكيك، خليت بيض، baking powder، baking soda، عسل أو شكر، خليت رشة فانيلا وخفقتها. بعدين درت جبن كريمي وكم حبة مستكة طحنتها بشوية شكر وخليت رشة من الهيل. درت الطحين والمي بالتدريج، وآخر شي ورا ما تجانس الخليط درت التوت المجفف. بقالب مدهون درت الخليط ومربى التوت، حاولوا التوت ما يختلط كلش بخليط الكيك. وبعدين ضفت طبقة ال crumble اللي حضرتها، وآخر شي كم حبة توت للزينة. دخلتها الفرن لحد ما استوت، وبس، بالعافية.